الناس استطلع الآراء. شوفك طالع بدري. اي لا خلاص. اي والله لا ما كان ممتاز بصراحة. الماتش النهارده صراحة فهد المولد ما عملش اي حاجة والله. نزلوا الكهرباء، عمل شوية حماس بسيط بس يعني حماس، لكن الماتش النهارده ما عجبنيش خالص، ولسه باقي 10 دقائق وطلعت يعني. شوفك طالع اليوم بدري، وش الاتحاد مزعلك ولا ايش؟ ما عاد بقى له دقيقة وخلاص ضيعنا ما فيه الكفاية وما بيجي الفوز لو تمددت الاشواط اضافية. مباراة كويسة من الطرفين، لكن صراحة أنا العكايش هذا لازم يمشي، يعني دلع ويروح ورواتب ما في رواتب وتعال وذا، في الأخير شايف إيش المستوى حقه اليوم. هذا والله لعيبة ذول الرياني المفروض ما يلعب في النهضة حتى. إيه هو الحين مصدر، الحين الاتحاد مو مصدر، راح الصدارة عنه. تخوف كانت النصر العالمي، ولكن هذول النمور بعد يخوفون. يعني العادة السنوية وعادتنا كل مباراة مع الاتحاد ودائما فايزين. لا الحمد لله ما قصروا، والله ما قصروا، الفريق ناقص كثير يعني من اللاعبين الاساسيين المهمين، يعني عناصر مهمة وما قصروا، وقدام الاتحاد في ارضه ومع جماهيره ما قصروا والله. انا اشوف الحظ هو اللي وقف امامنا فقط، الحكم شوية بس مو كل شيء الحكم، الحظ. بالنسبة للمحترفين العكايشي.